فاللهم صلي وسلم وبارك على راحم المساكين صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح مسامع قلوبنا لذكرك، وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك والعمل بكتابك. اللهم اجعلنا نخشاك كأننا نراك، وأسعدنا بالسير على تقواك، ودبر لنا في قضائك، وبارك لنا في أرزاقك، ومتعنا بسمعنا وأبصارنا وقوتنا، واجعلها الوارث منا، وانصرنا على من ظلمنا، وألهمنا رشدنا، وأعذنا من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من توبتنا، ورحمتك أوسع عندنا من أعمالنا. فاكفنا اللهم ما أهمنا، واحرسنا يا مولانا بعينك التي لا تنام، والحمد لله.